السلام عليكم، معكم شركة زياني للسيارات التصدير. المقر تاعها اللي جاي في بوسكين، وعندنا مقر اخر جاي في عين رنات، في la zone تاع عين رنات، في المطار تاع سطيف. راح نقدم لكم tribune هذه inox، هذه تلبس des dragées ولا تحب تخدم بها شيكولا، تنجكتي بها شيكولا ولا تنجكتي بها les arômes. عندنا deux modèles الحاضرين دوكا، deux modèles، كاينه من 30 كيلو، 60 كيلو، وكاينه من 50 كيلو، 80 كيلو، وكاينه صغار خلاص. هذه تخدم 220 220، فيها système chauffage، وعندك تخدم فيها système chauffage، وتخدم كيما نقول هنا من 40 كيلو، من 50 كيلو ل 80 كيلو كبيره، والصغيرة تخدم من 30 كيلو، 60 كيلو. الدورة تدور 32 دقيقه، 32 دوره في الدقيقه. هي inox alimentaire، وعندك تخدم 220 عادي، électricité عادي. واللي يحب يعني يجي يشوف، اهلا وسهلا به، السلعة واجدة حاضره. ال prix تاعها ان شاء الله مليح و très bien، مخدومة خدمة fort من جهة ال réducteur تاعها ولا من جهة داخل ال système تاعها ولا la température تاعها. عندها température تحب بالسخانه، تخدم بالسخانه من 40 حتى ل 80 درجه، من 40 درجه حتى 80. يحب يجي يشوف، اهلا وسهلا به. même temps كالعادة toujours عندنا سلعه اخرى كيما les flapacs، les frotteuses، les conditionneuses، les sous-vides، les remplisseuses، les datteurs. كاينين السلعه. واش يحتاج، كش ما يحتاج اي client يجي، السلعة حاضره ان شاء الله، بربي ان شاء الله متوفرة. اهلا وسهلا بكم، اللي حاب يجي ولا اللي حاب يزور الموقع، اللي حاب يستفسر، الهاتف كاين في ال page. الفيديوهات، عندنا فيديوهات في الفيسبوك ولا في اليوتيوب. اكتب رزياني حسين، toujours عندك ال page تاعنا، ادخل فيها تلقى les vidéos، تلقى السلعة الحاضرة وكل. واللي عنده يحوس سلعه ما عندوش ولا حوس على حاجة ما كانش ولا مفقوده، يا خويا يجيب لنا الموديل تاعو نجيبوها له، ما كاين مشكل، ما كاينش مشكل. رانا تقريبا كل شهر، شهر ونص على arrivage دخلنا صار والو، بعد شهرين ولا تكون اهلها ان شاء الله باذن الله تاعو. واهلا وسهلا بكم.